مساء الخير. في الفيديو ده هشرح لك انواع الحملات الاعلانيه الموجوده في فيسبوك وامتى تستخدم كل واحده منهم وتستخدمهم في ايه بالظبط. فقبل ما نبدا اعرفكم بنفسي لو ما تعرفونيش، انا كرولوس، شغال في التسويق بقالي 3 سنين. اشتغلت على براندات كتير جدا في مصر وفي السعوديه وفي الامارات، حققت لهم مبيعات بالملايين. ودي حلقه من كورس التسويق اللي انا بقدمه مجانا، اللي هينقلك من نقطه الصفر لحد مستوى متوسط تقدر تعمل اعلانات لنفسك وتقدر تبقى فاهم كل حاجه في الاعلانات. فقبل ما نبدا ما تنساش تشترك في القناه. خلينا نبدا على طول. دي اول حاجه تكون فاتحه ظاهره قدامك اول ما تفتح الادز مانجر في فيسبوك، تكون دي الواجهه اللي ظاهره قدامك. سامحوني ان انا لازم اشرح بالانجليزي لان الماركتنج كله لازم تكون بالانجليزي، ولازم تكون فاهم المصطلحات بالانجليزي معناها ايه، لان الترجمه العربيه مش تكون فاهم حاجه، فانت لازم تكون فاهم بالانجليزي. دي الواجهه اللي هتكون ظاهره قدامك. فانت اول حاجه عشان تعمل حمله، طبعا الحاجات دي كلها مش هتكون ظاهره ان انا دي اعلانات انا مشغلها، دي مش هتكون ظاهره عندك، انت هتكون مفيش حاجه عندك او هيكون في اعلانات انت كنت عاملها قبل كده. فانت كل حاجه هتضغط هنا كرييت، هيظهر لك هنا دي انواع الحملات اللي هي موجوده في فيسبوك. حمله يعني في حمله اسمها اويرنس، حمله ترافيك، حمله انجيجمنت، حمله ليدز، وحمله اب بروميشن وسيلز. دي الحملات دي كل واحده منهم ليها هدف معين وانا هشرحه لك دلوقتي. اول حمله اللي هي الاويرنس، دي اللي هي او بنسميها بالعربي الوعي، ترجمتها الوعي. دي لو انت هدفك كل هدفك ان انت تجيب يعني الفيسبوك يوديك لاكبر عدد ناس، مش مهم الناس دي تاخد معاك اي اكشن، ولكن المهم ان هم يشوفوا الاعلان بتاعك. دي بيستخدمها البراندات الكبيره زي كوكاكولا وبيبسي، ان هم حابين يفكروك بنفسهم بس ويعرفوك بنفسهم، ومش فارق معاهم ان انت تاخد اي اكشن من خلال الاعلان. هم كل الفرق معاهم ان انت تشوف شوف الاعلان بتاعهم اكبر عدد من المرات بس. فحتى هو ظاهر لك على جنب هنا بيقول لك جود فور، يعني دي تكون مناسبه لو انت عايز تعمل ريتش او عايز تعمل براند اويرنس او عايز تعمل فيديو فيوز. طب احنا دلوقتي هنخش عليها، ندوس كونتينيو. طب انت هنا ايه المطلوب منك هنا؟ دي اول حاجه، دي ليفل الكامبين. دي انت كل حاجه تاني ممكن هنا تعدل اللي انت هتعمله، بس انت ممكن هنا تعدل اسم الكامبين، تكتب اي اسم انت عايزه. وهنا انت عندك حاجه اسمها ادفانتج كامبين بادجت، دي اللي هي السي بي او. يعني انت لو ما تعرفش ايه الاي بي او والسي بي او فاحنا هنشرحهم ان شاء الله فيما بعد، بس هديك نبذه مختصره عنهم. الاي بي او هو ان انت تحط مبلغ معين للكامبين بتصرف على اساسه، يعني يعني انت مثلا هتحط 500 جنيه، فيها تصرف 500 جنيه بغض النظر عن الاد ست اللي هنا. يعني انت الاي بي او هو مبلغ واحد بس هيتصرف على الايه، على الاد ست اللي هنا، او يعني انت مثلا لو عندك اكتر من اد ست هنا. وكمان عشان معلش اشرح لكم بس في السريع يعني ايه اد ست. دي كامبين، دي كامبين بتكون زي ايه اللي هي الكامبين الحمله نفسها بيكون جواها اكتر من مجموعه اعلانيه. الاد ست هي مجموعه اعلانيه، المجموعه الاعلانيه دي بيكون جواها اكتر من اعلان، تقدر تضيف فيها اكتر من اعلان. طب هل الكامبين دي اللي هي الكامبين اللي هي الواحده دي نقدر نضيف فيها عدد بس معين من الاسيت او من المجموعات الاعلانيه؟ لا، تقدر تضيف فيها عدد لا محدود. تمام. فانت هنا لو انت عايز الكامبين، لو انت هتعمل كامبين هتفعل دي، فانت هنا مثلا هتحط مبلغ 1000 جنيه. فال1000 جنيه ده هيتوزع على المجموعات الاعلانيه او الادسيتس الموجوده جوه الايه، جوه الحمله. يعني انت عندك حمله ايه، عندك جواها ادسيتس، فانت هتحط هنا مبلغ يتصرف عليهم كلهم، حتى 20 واحده هم 10 5 هو يتصرف عليهم. طب هيتصرف عليهم بناء عن ايه؟ بناء على الكامبين اللي هي الادسيت اللي محققه مبيعات اكتر ومحققه الهدف اكتر، اللي هو الفيسبوك من وجهه نظره شايفها هي دي الكويسه، فهو هيصرف عليها اكبر كميه او اكبر عدد ممكن من المبلغ اللي انت حاطه هنا. تمام. يا رب تكون وضحت. فانت هنا لو انت عايز المبلغ يتوزع على كل المجموعات الاعلانيه اللي انت حاططها هنا، فانت هتفعل دي. لو انت عايز تحط لكل مجموعه اعلانيه مبلغ معين، فانت هتلغي تفعيل دي. تمام، احنا هنلغي تفعيل دي. طب ده هنا بيقول لك لو انت عايز تشير البادجت بمبلغ معين، اللي هو مثلا 20% في كل يعني، دي اللي هي دي انت ما تفعل دي هنا ايه، انت مش محتاج دي. لو انت ما فعلتش دي فهنا بيقول لك ان انت ممكن ايه تشير بادجت معين مع اد ست معينه. يعني انت في اد ست معينه عايز توزع عليها البادجت بنسبه 20%. تمام. احنا برضو مش هنقول ده، احنا مش عايزينه، وهندوس نيكست. تمام. هنا هيقول لي حدد البيدج اللي انت عايزها، فانت هنا بتحدد له البيدج اللي انت عايزها، وبتقول له هنا انت عايز ايه، هنا البرفورمانس جول او الهدف بتاعك انت عايز ايه بالظبط. هنا انت اول ما بتفتح دي فهنا بيقول لك انت عايز الهدف بتاعك ايه بالظبط، البرفورمانس جول. فهنا عندك الماكسمايز ريتش اوف ادز، يعني هنا انت عايز كام مره شخص فريد يشوفك. يعني ايه شخص فريد؟ يعني انا مثلا دلوقتي لو شفت الاعلان بتاعك 10 مرات فهو بيتحسب في الريتش مره واحده. انت عندك في الميتريكس او في الادوات اللي انت بتتابع منها نتائج الحمله، عندك حاجه اسمها ريتش وعندك حاجه اسمها امبريشن. الريتش هو كل العدد، يعني كام شخص بالظبط شاف اعلانك، كام شخص لوحده شاف اعلانك. الامبريشن الشخص ده لو شاف مثلا اعلانك 10 مرات فبيتحسب في الامبريشن 10، لكن بيتحسب في الريتش مره واحده.
تمام. فانت هنا بيقول لك انت عايز اكبر عدد ممكن من الريتش للادز، ولا اكبر عدد ممكن من الامبريشن، ولا اكبر عدد ممكن من الادز ليفت. ده احنا ده مش ما بنستخدموش. طب هنا انت هنا عندك ايه؟ ماكسمايز ثرو بلاي فيديوز. يعني انت عايز حد، يعني انت الهدف بتاعك عايز فيديو فيوز جولز، ولا هنا عايز اويرنس جولز؟ لو اويرنس جولز فانت عندك هنا ريتش ادز ونمبر اوف امبريشن. لو انت عايز اللي انت تحط فيديو، فانت هنا عايز اكبر عدد ممكن من مرات تشغيل فيديو، ولا اكتر عدد ممكن من 2 سكند كونتينوس فيديو بليز. يعني انت عايز كام واحد، يعني انت عايز اشخاص يشوفوا الفيديو بتاعك يا دوب يفتحوه بس يدوسوا عليه يشوفوه، ولا عايز ناس هم يشوفوا الاعلان بتاعك لمده ثانيتين من كل فيديو، يعني يشوفوا الفيديو عفوا ثانيتين، اول ثانيتين بس. فانت المهم تختار الهدف اللي انت مناسب ليك. طبعا انت اكيد بتكون محدد الهدف. وهنا عشان احنا ما فعلناش اول واحد اللي هي السي بي او اللي هي عند الكامبين، فاحنا هنا هنحط البادجت اللي احنا عايزين نصرفها على الكامبين دي. احنا مثلا هنحط له اقل مبلغ، هنحطه مثلا 150 جنيه. تمام. وبعدين هنا التاريخ بيقول لك انت عايز الكامبين دي تبدا امتى، فانت بتحط له التاريخ. لو انت مش عايز تاريخ معين يبدا فيه، فانت بتسيبها زي ما هي. هنا بيقول لك عايز الكامبين دي تنتهي امتى، فانت لو عايز تحط لها مده محدده تنتهي فيها، فانت بتضيف هنا المده. انا عن نفسي ما بحبش اضيف مده. تمام. هنا دي بيقول لك لو انت عايز تخلي البادجت تزيد في وقت معين، يعني انا ممكن ان انا احط وقت معين اخلي البادجت فيه تزيد بنسبه معينه، بنسبه سواء بالجنيه او بالميه اللي هي بالبرسنتج. يعني انت ممكن هنا تخلي مثلا الكامبين كل يوم الساعه 12 تزيد مثلا 37 جنيه، ده لو انت عايز ده. انا طبعا مش عايز ده. وهنا بيقول لك اللوكيشن اللي انت تختار هنا الدوله، انت عايز هنا الدوله تبقى ايه بالظبط، وعايز هنا العمر يبدا من كام لكام. وهنا بيقول لك انت عايز الاودينس يبقى ادفانتج، ولا عايزه يبقى انت يعني تضيفه. فانا اقول له انا هضيف الاودينس، هيقول لي اختار هنا الجندر اللي هو الجنس. هنا لو انا عايز راجل اختار راجل، عايز انثى اختار انثى. وهنا اضيف المواليد بتاعتهم. هنا ممكن عايز مثلا من سن كام لكام، ده كله طبعا انت عارف انت هتعدله ازاي وتعمل ايه. هنا بيقول لك الديليت التارجت، انت عايز عندك مثلا الناس دي عايزهم يكونوا مهتمين بايه، او ايه اللي انت يعني ايه اللي انت شايفه ان هو يكون مناسب للناس دي. يعني انت مثلا على سبيل المثال انت بتبيع مثلا ملابس، فانت المفروض تكتب هنا ملابس مثلا كلوزنج، هيجي لك الناس اللي هي مهتمه ايه بالملابس، واخد بالك. فانت تضيف هنا مثلا ملابس فيجي لك الناس المهتمه بالملابس. انت هنا انا عن نفسي ما بحبش اضيف اهتمامات خالص، ان حاليا الفيسبوك منصات بقت ذكيه جدا، واي منصه عموما بقت تعرف توجهك للناس اللي انت عايز تروح لها من غير ما تحط استهدافات. فانا عن نفسي ما بحطش استهدافات، وهندوس نيكست. تمام. هنا انت بقى هنا ايه ده الاد. انت هنا ممكن تعمل دوبليكيت للاد اللي هو الاعلان، ويبقى عندك كذا اد كذا اعلان. فانا عن نفسي هسيب مثلا اعلان واحد، عفوا انا هدخل تاني على الاعلان. هنا مثلا انت عندك الاعلان، فهنا بيقول لك ايه انت عايز هنا تضيف. طبعا اهم حاجه تضيف له البيج. هي البيج كده كده متحدده من اول مره، اول ما احنا عملنا الكامبين هي متحدده هنا. طبعا انت بتحدد له، والبروفايل بتاع الانستجرام برضه متحدد. فانت هنا ايه، هنا المفروض انت لو عايز الاعلان ده يكون عباره عن صورة او فيديو واحد بس، ولا كاروسيل، ولا كوليكشن. تمام. الكوليكشن ده اللي هو عبارة عن ايه، اللي هو عبارة عن الكتالوج. لو انت عندك كتالوج او عندك مجموعة منتجات معينة. طب لو انت عايز تضيف بقى ايه الكاروسيل، اللي هي مجموعة صور ورا بعض، يعني هتضيف اكتر من صورة بيتحركوا كلهم ورا بعض. طب لو انت عايز السنجل فيديو او ايمج، بتختار سنجل فيديو او ايمج. وهنا في خانة الميديا بتدوس على اد ميديا، وتضيف بس الصورة اللي انت عايز تضيفها، او اللي انت الفيديو او الصورة اللي انت عايز ترفعه، وبتضيفه من هنا. على سبيل المثال مثلا هنختار اي صورة، نختار مثلا الصورة دي مثلا، وندوس نيكست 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 نيكست. وهنا ظهرت الصورة. انت هنا المفروض بتضيف النص، انت عايز ايه اللي يظهر للعملة. هنكتب مثلا السلام عليكم. ده انت اللي هنا ده اللي هيظهر للناس في الاعلان هنا. تمام. لو انت كمان ممكن تضيف هيدلاين لو عايز. الهيدلاين ده اللي هو بيظهر تحت، يعني تحت هنا اللي هو الحته دي. انت لو عايز تضيف هيدلاين ممكن تضيف هيدلاين، بيظهر في النقطه دي زي ما انت شايف. وبس. ده لو انت عايز تضيف صوره او فيديو. عايز تضيف كاروسيل، فانت المفروض مطلوب منك تضيف اكتر من صوره. بيقولك معاك لحد 10 صور، فانت ممكن تضيف لحد 10 صور. اضيف دي واضيف دي واضيف كل الصور دي، ودوس كونتينيو، فهيظهروا هنا على شكل كاروسيل. ماشي. بس. طب نرجع بقى لايه للجزء الاولاني، ونشوف حملات اعلانيه جديده، يعني انواع جديده نشرح كل واحده منهم وازاي برضه بنعملها. فنرجع تاني ندوس كرييت. عندك هنا عندك هنا الترافيك دي بيقول لك لو انت عايز
تجيب لينك كليكس او لاند بيج فيوز او انستجرام بروفايل فيزيت او ماسنجر او انستجرام او او كولز. يعني انت هنا بكل اختصار وبكل بساطه الاويرنس هو انت عايز ناس يشوفوا الاعلان بتاعك بس وما يعملوش اي حاجه، يشوفوه بس. تمام. الترافيك انت عايز ناس يزوروا حاجه معينه في الاعلان، يعني بتخليهم ياخدوا اكشن بره المنصه. يعني انت الاويرنس هم كل اللي بيتصفحوا التليفون بيشوفوا الاعلان بتاعك بس على المنصه، هو الاعلان هيفضل يظهر لهم على المنصه الاعلانيه سواء الفيسبوك او الانستجرام. في الترافيك انت هنا عايز الناس تتحرك على يعني تخرج بره المنصه الاعلانيه وتروح مكان تاني، سواء بقى انت عايزهم على يروحوا على موقع، يروحوا على لاند بيج فيوز، يروحوا على بروفايل الانستجرام بتاعك، يروح على على الماسنجر او الواتساب او الكولز على التليفون. يعني انت عايزهم يروحوا في حته معينه، فهتدوس ماشي كونتينيو. هنا بيقول لك انت عايزها تبقى ترولت، يعني يعني هو يعملها لك زي ادفانتج كده، او هو يعملها لك هو بنفسه بالذكاء الصناعي. احنا هنقول له انا عايزها مانيوال ودوس كونتينيو. هي نفس الكلام هنا اللي شرحته قبل كده، انت لو عايز الكامبين كلها تحط لها بادجت سي بي او هتحط يعني مبلغ معين يصرف على كل المجموعات هنا بغض النظر هم قد ايه، وانت عايز تحط السعر لكل مجموعه، فانا اقول احط سعر لكل مجموعه. فانا هتنزل هنا. انت هنا بقى دي النقطه دي اللي تختلف. انت هنا عايز الناس دي الناس اللي هي بتاعت الناس اللي هي هتروح دي عايزه تروح فين بالظبط، الناس اللي هتجيلك معانا عايزهم يروحوا فين بالظبط ويعملوا ايه. انا لو عايزهم مثلا عايزهم يروحوا على الويب سايت على الموقع، فانا هختار هنا يروحوا على الموقع. بيقول انت عايزهم يروحوا على الموقع، هنا بقى انت عايزهم يعملوا ايه على الموقع بالظبط، يعني انت عايزهم يعملوا ايه على الموقع. فهنا بيقول لك عندك لاند بيج فيوز، يعني انت يروحوا يزوروا اللاند بيج او صفحه المنتج بتاعتك، ولا يعملوا لينك كليك على الموقع بتاعك، ولا عايز ريتش زي احنا شرحنا قبل كده ريتش في من شويه في الحمله اللي فاتت، ولا انت عايزهم يعملوا كونفرجن. يعني كونفرجن يعني يعملوا حاجه معينه، يعني يكونفرت من نقطه لنقطه معينه. يعني عايزه يعمل مثلا مسج، عايزه يعمل حاجه معينه، انت عايزه يعمل ايه. هنا بقى النقطه المهمه، هنا بيقول لك عندك كذا حاجه انت عايز الناس اللي هم هيجوا لك من الاعلان دول يبقوا عارفين بالظبط. عندك ويب سايت، وعندك المسج، وعندك انستجرام، وعندك الكولز يعني التليفون او الرقم بتاعك. احنا هنقول الويب سايت. طب ماشي، انت عايزهم على الويب سايت يعملوا ايه؟ عايزهم يزوروا اللاند بيج بتاعتك، ولا عايزهم يعملوا لينك كليك على الموقع بتاعك، ولا عايز ريتش، ولا عايز كونفرجن، ولا عايز امبريشن. طب هنشرح كل واحده. اللاند بيج فيو هو هيدخل يشوف الصفحه بتاعت المنتج بتاعتك بس. طب اللينك كليكس هو هيجي يدخل على الموقع يعمل لينك، يعني هيدخل من الاعلان بتاعك هيشوف هيدوس على الموقع فهو يتحول عليه بس. تمام. يونيك ريتش اللي انت عايز الناس، يعني عايز كل واحد يشوف، يعني انت عايز الاعلان بتاعك يظهر للناس لكل واحد مره واحده، بحيث يظهر اكبر عدد ممكن من الناس اللي هم يكونوا مختلفين، ما يظهرش كذا كذا، يعني نفر واحد كذا مره. طب الكونفرزيشن اللي هو يعمل محادثه او يتواصل معاك، لو انت عايزه يتواصل معاك مثلا على الماسنجر او في اي مكان. وهنا الماكسمايز نمبر اوف امبريشن، لو انت عايز امبريشن ان هو يظهر للشخص الواحد اكتر من مره، فانت تختار بقى الهدف المناسب بتاعك وتحط البادجت وتحط التاريخ. طبعا ده شرحناه في كل ده زي بالظبط الكامبين اللي فاتت. وهنا نيجي عند الاعلان برضه هتضيف صوره او فيديو وتضيف النص. هنا هتدوس على سيت اب كرييتيفز هتضيف فيديو او صوره وتضيف النص بتاعك وبس كده. تخش على الكامبين اللي بعدها. الكامبين اللي بعدها عندك انجيجمنت، عايز ناس تتفاعل. يعني احنا اول كامبين قلنا ناس هتخش هتشوف بس الاعلان بتاعك مش تعمل حاجه. تاني كامبين الترافيك، ناس هتزور حاجه معينه، يعني هتطلع من الاعلان اللي هو على الفيسبوك وتزور حاجه معينه عندك. تالت كامبين هي انجيجمنت. تمام. انجيجمنت دي هيتفاعلوا معاك، عايزهم بقى يتفاعلوا على الماسنجر او الانستجرام او الواتساب، او يعملوا او يتفاعلوا على الفيديو بتاعك، يشوفوا الفيديو بتاعك ويتفاعلوا عليه، او على بوست او كونفرزيشن اللي هو الماسنجر او كولز. في ناس كتير، دي نقطه مهمه، في ناس كتير بتعمل حملات الرسائل من انجيجمنت وبيقولوا ليه ما بيجيلناش مبيعات، لان انت بتختار ناس تخش تبعت لك رساله وخلاص، مش مهم يشتري منك. الفيسبوك مقسم الناس شرايح، انت بتختار انجيجمنت، فانت بيخش لك ناس بتسال على السعر، ناس تخش تقول لك بكام وما بتشتريش، ان هو الفيسبوك مقسمهم. انت لو عايز ناس تخش تشتري تختار سيلز. تمام. المهم نخش يعني ندوس هنا على الانجيجمنت وندوس كونتينيو. برضه هقول له انا عايز مانوال وادخل هنا، ده برضه شرحته. هنا هتخش على الاد سيت، هنا هيقول لك انت عايز ايه بالظبط. عايز مسج، عايز ناس تبعت لك رسائل، وعايز الانجيجمنت يحصل على الاعلان بتاعك، يعني الناس تتفاعل على الاعلان بتاعك سواء الفيديو او البوست بتاعك، ولا عايز كولز، عايز ناس تتصل بيك، ولا عايز على الويب سايت ناس تتفاعل معاك على الويب سايت، ولا عايز على الاب لو انت عندك اب او انستجرام او فيسبوك. انت بتختار هنا الهدف بتاعك، انت عايز الناس بتاعتك تتفاعل فين، وهنا بتختار الصفحه، وهنا بتقول له انت عايز ايه بالظبط اللي يحصل. عايز اكبر عدد ممكن من رسائل، عايز اكبر عدد ممكن ليدز، يعني عملاء تاخدهم من رسائل،
ولا عايز اكبر عدد ممكن من لينك كليكس الناس تضغط على الاعلان بتاعك. فانت اكيد طبعا هتختار ايه؟ تختار اكبر عدد ممكن من رسائل. لو انت هنا هتختار رسائل. نفس الكلام بقى مثلا في الانستجرام. يعني اشهر حاجات بتستخدم هنا الرسائل والانستجرام والفيسبوك. لو انت عايز تفاعل فانت هتدوس هنا، هيقول لك انت عايز ايه بالظبط. برضه هقول له انا عايز اكبر عدد ممكن مثلا من بيج لايك، اكبر حد ممكن، يعني اكبر عدد ممكن الناس تعمل لي لايكات على البيج بتاعتي. بس دي كده الانجيجمنت. طب اللي بعده، هو الليدز. الليدز دي لو انت عايز تجمع ارقام عملاء، يعني تجمع ارقام، او انت عندك بيزنس في تيم سيلز عندك مثلا في العقارات او في شركه معينه، فهو بياخد رقم العميل او بياناته وبعدين تيم السيلز يتواصل معاه. فدي انت هتدوس هنا مثلا كونتينيو، دونت شو اجين. تمام. هنا برضه نفس الكلام هنا شرحناه. كل الكامبين اول خانه اللي هي خانه الكامبين كلها زي بعض، ما بتفرقش من حاجه. خلينا نخش على هنا. بيقول لك انت عايز ايه بالظبط. عايز ناس تملى لك فورم، يعني انت عايز ناس تملى الفورم عندك، ولا ناس تتصل بيك من على الويب سايت، ولا انت عايز ناس تكلمك على الماسنجر تملى فورم على الماسنجر. فانت بقى بتختار طبعا. ودي هنا في بقى خطوات كتير هنعملها، فاحنا هنشرحها في فيديو جاي. هنشرح الكامبين دي وكامبين اللي هي الكونفرجن في فيديو تاني، عشان خاطر الفيديو ده هيطول والناس ما تزهقش. ونفس الكلام في الاعلان. انت هنا بتختار الاعلان، يعني بتختار بقى الفيديو او الصوره بتاعت الاعلان والنص وكل حاجه. بس طبعا هنا لازم تظبط بقى الفورم اللي انت العميل هيخش لك عليها. يعني هنا بيقول لك لازم تعمل فورم وبتاع. فالكلام ده احنا هنشرحه ان شاء الله في فيديو جاي. تمام. اخر الحمله اللي بعدها هي تكون اخر حمله الاب بروميشن. لو انت عندك تطبيق هتعمل له، يعني عايز تعمل له اعلان بحيث يجي لك ناس تثبت التطبيق ده، او ناس تعمل ايفنتات معينه على التطبيق. تمام. يعني اغلب الناس يعني ما بيكونش عندها تطبيق، بس انا هشرحها برضه عشان لو حد عنده وعايز ياخد فكره. فانت منها هتخش برضه نفس الكلام. هنا بيقول لك انت عايز الكامبين دي فيها اي او اس 14 اللي هو التحديث بتاع الايفون، عايز يضم التحديث بتاع الايفون ولا لا. وبتدوس هنا، يعني انت التطبيق بتاعك بيدعم التحديث اللي هو ايفون ده اللي هو اي او اس 14 او لا. فانت لو هتفعله، لو لا مش هتفعلها. هنخش على نيكست. هنا بيقول لك بقى حط الرابط المتجر بتاعك من الاب ستور او جوجل بلاي. وبتقول له انت عايز ايه بالظبط. عايز اكبر عدد ممكن الناس تعمل ايفنت معين، ولا عايز اكبر عدد ممكن من الناس اللي هي تعمل لك انستول، اللي هي تثبت التطبيق، ولا انت عايز اكبر عدد ممكن من الناس تضغط على الرابط بس بتاع ال بتاع الموقع بتاع التطبيق عفوا. فانت هنا بتختار انت عايز ايه. وبرضه نفس الكلام بتحدد هنا الدولة وتعمل الاستهداف. وهنا بتحط هنا تختار صفحة وبتختار كل حاجة، وتضيف هنا الرابط طبعا بتاع التطبيق بتاعك، واعلان بيشتغل عليه والناس بتجيلك عليه. طب الحملة اللي بعدها، هي السيلز اللي احنا بنسميها كونفرجن. تمام. دي برضه هنبقى نعملها فيديو تاني، بس انا برضه اشرحها سريعا. دي الكامبين الكونفرجن. دي كل هدفها ان هي تحول العملاء على الموقع بتاعك بحيث يشتروا من الموقع بتاعك. ودي اكتر كامبين بتستخدم واكتر كامبين بتحقق مبيعات في التجاره الالكترونيه. تمام. كل اللي انت بتحتاجه في الكامبين دي ان انت يكون عندك بيكسل. تمام. دي كلها بيكسلز انا مفعلها عندي. فانت هنا لو ما عندكش بيكسل هتدوس كريت نيو داتا سيت وتكتب اسم البيكسل. مثلا هنا بيقول لك انت هتكتب مثلا اسم البيكسل هنا وتدوس كريت. مثلا انا هسميه كيرلس مثلا. تمام. وادوس كريت. بعد ما انا عملت البيكسل فهو هيقول لي انا عايز تثبت البيكسل ازاي. فانا هقول له عايز اثبته مانيوال. والمانيوال ده يعني انت عندك بقى، انت في كذا طريقه، بس انا عن نفسي بثبته مانيوال لان انا بستخدم ايزي اوردر. فادوس مانيوال وادوس نيكست وباخد الكود بتاع البيكسل بدوس هنا نيكست برضو. وباخد الكود بتاع البيكسل، هو المفروض هيظهر لي، بضيفه في الهيدر او في المكان اللي هو بتاع الموقع. الكلام ده كله طبعا يعني طويل وهنعمله بعدين في فيديو تاني. المهم يعني انت بعد ما تعمل البيكسل بيظهر لك هنا. احنا زي ما انا قلت لك عاملين بيكسل اسمه كرولوس اهو. هنختاره هنا. دلوقتي انت عايز الايفنت، عايز الناس تعمل ايه بالظبط اما تخش عندك على الموقع. انت اكيد طبعا بنسبه 90% انت عايز الناس تشتري منك، فانت تختار بيرشيس. تمام. وده برضه احنا هنعمل له فيديو ما تقلقش، يعني الكلام ده بس بشرحه كده. هنا بتختار الاستهداف الدوله، وبتختار الناس الاستهداف، عايز الايدج، عايز السن قد ايه. وهنا عايز الناس بتوعك رجاله ولا ستات، وعايزهم منين بالظبط، والكلام ده كله انا شرحته برضه. هنا بتيجي ناحيه الاعلان.
هنا فليكسيبل دي يعني انت بتضيف اكتر من صوره او فيديو، وهو بيعمل تيست بينهم او بيحطهم كلهم مع بعض، بيخلطهم في الخلاط وبيشوف انهي اللي ينجح وبيشغل بيه الاعلان. يعني مثلا انت ضفت 3 نصوص وضفت 3 فيديوهات وضفت 3 صور، هو هيعرض الاعلانات بتاعتك دي على عدد ناس كتير جدا. اللي هيلاقيه يعني اكتر اعلان هيلاقي عليه تفاعل هو ده اللي هيثبته وهيشغل عليه، هيضخ عليه الميزانيه كلها. تمام. دي تعريف الفليكسيبل. السنجل ايمج او فيديو، انت بتضيف صوره واحده او فيديو واحد، اعلان بيشتغل عليه وبس. تمام. الكاروسيل اكتر من عدد يعني اكبر اكتر من صور ورا بعض، يعني مثلا 3 4 صور ورا بعض، وانت الشخص بيقلب بينهم وبيشوف اللي هو عايزه بيختار او بيشتري منه. الكوليكشن مجموعه، يعني مثلا ايه زي ما كتالوج او مجموعه منتجات مع بعض بيتعمل بيهم اعلان. تمام. فانت هنا برضه هتضيف النص بتاع الاعلان، اللي هو مثلا اي حاجه بقى انت تضيف النص بتاعك بتاع الاعلان. انا شرحت اصلا محاضره بتشرح ازاي انت تكتب النص بتاع الاعلان، هسيبها لك الرابط بتاعها في الاي فوق هتلاقيه. وهنا برضه الهيدلاين نفس الكلام هتضيفه. وهنا الكول تو اكشن عايز الناس يبقى مكتوب لهم ايه. احنا طبعا هنختار اوردر ناو، يعني هنطلب الان، وهندوس نيكست وننشر الكامبين وبس. طبعا ما تقلقش، انا كده كده هعمل فيديو للكامبين الكونفرجن والكامبين اللي هي الليدز، اشرح فيهم ازاي يتعملوا بالتفصيل بحيث تحقق منهم اعلى مبيعات. وبس كده كده الفيديو خلص. اتمنى اكون استفدت، واتمنى تشترك في القناه. لو في اي حاجه مش فاهمها او اي حاجه مش واضحه اكتبها في التعليقات، برد على كل الناس. حساب الفيسبوك والانستا عندي في البايو، لو في اي حاجه تقدر تكلمني هناك. وبس، شكرا.